زين، ارمي عندك شغله، هاي الكاميرا مالتك، تعطيني وجه غيد، بعدين تعطيني وجه جمانه. بشنو؟ باي reaction؟ بس مع الكاميرا، reaction عادي، وجه غيد. okay. تو غيد. احمد قال جت النواره، قالت لك. لازم ها، من تتخربط. اجتي نواره. إيه. زين، وجه جمانه. وجه جمانه خابروها على وجه السلسلة. جمانه بنفس الموقف؟ اي. بنفس الموقف؟ بنفس الموقف، اي. بنفس الموقف، دقيقه. اي. لان اني حياله. اي. اي، مرات افكر ادق المقابيلي، اصبر لي. اي. ايه. اي. ايه. ايه، وشنو يعني حبيبتي؟ اوه، طبك مرض انت وياه، يلا يلا دي، يلا يلا يلا. هاي جمانه. اي طبعا. هاي مو حيالة. جمانه يعني وكيحه عراكه، يعني احتمال هاي انا صلاحة. اجرها من شعرها، احتمال اجرها من شعرها، احتمال يطلع غير فعل. اي، من لا. هاي. زين، لحقنا على.